من بعد ما ابليكينا لو سيستيم دو فاليداسيون دابا خاصنا نافيشيو لي ميساج ديغور. علاش؟ حيت اون فوا غادي ندير اد بوست غادي ترو ديريجا فيغ لا باج دو كرياسيون ولاني ما غاديش يافيشي لي ميساج ديغور سي نورمال لانه حنا ما قلناش ليه. دونك باش نافيشي لي ميساج ديغور يسوفي نمشي لا فيو اللي بغيت نافيشي فيها اللي هي الكرييت دوت بليد دوت بي اتش بي نشوف لوندروا اللي بغيت نافيشي فيه لي ميساج ديغور. انا جو بريفير نديرو هنايا من قبل لو بوطون ديال لاجو باش يكون باين مزيان لي ميساج ديغور. الوغ نحاول هنايا ندير يو ال ووسط هاد يو ال غادي نافيشي لي ديفيرون ميساج ديغور بيان سور وسط لي لي. الوغ اول حاجه غادي ندير هاد لا بارتي يو ال ما خاصهاش تبان حتى الا كان ايفيكتيفمون اون ايرور. باش نقول ليه حتى يكون ليغور غادي نابليكي ديريكتيف اف على واحد لا فاريابل تتكون باغ ديفو الا كان اون ايرور هي ايرورز. وباش نقول ليه نابورت كيل ايرور كاين في الفورمولير كاينه واحد لا ميثود سميتها اني نابورت كيل ايرور. دونك هنا غادي نسد دابا لا كونديسيون او لا ديريكتيف ات اف اند اف. بالنسبه لي ميساج ديغور غادي يكونوا بليزيور على حسب شحال كاينه من ريغل. دونك هنا غادي ندير اون بوكل. باش ندير اون بوكل غادي نستعمل ديريكتيف ات فور اتش. في الفور اتش لا فاريابل اللي فيها لي زيرور هي ايرورز. وباش نريكوبيري توت لي زيرور غادي ندير لا ميثود all. هاد لا ميثود all فيها بليزيور ايرور وخاصني في شاك ايتيراسيون يكون عندي اون ايرور. دونك غادي نكريي في شاك ايتيراسيون اون فاريابل اللي غيكون فيها ليرور. وهنايا غادي نسدو ديريكتيف at and for each. دابا جا الوقت اللي نافيشي فيه الميساج ديغور. الميساج ديغور هو اللي كاين في error. دونك يسوفي ندير لانتربولاسيون اي لا فاريابل دولار error. كاين شي حاجه مسهل من هادشي؟ لا، افيك لارافيل كلشي ساهل. يلا اجو دابا نشوفو لو ريزولتا ديال هادشي اللي درنا. غادي ندير اون بتيت ريفريش هنايا ريفريشيو لا باج et après je clique d'abord sur add post. شوفوا معايا لو ريزولتا غادي يقدر يافيشي لي ميساج ديغور دو title field is required لانه ما دخلت حتى شي حاجه في الانبوت. لا ميم شوز بالنسبه للكونتنت. الا رجعنا لي ريغل اللي كاينين عندنا ثلاثه لي ريغل على title وكونتنت عليه غير واحد. دونك لو مينيموم غنحاول دابا نحقق ليه الريكوايرد يعني او موان كتب شي حاجه ولكن ما نوصلش 4 لي كاركتير يعني خاصها ديكلونشا دابا لا ريغل ديال المينيموم. alors شوفوا واش غيعطيني the title must be at least 4 characters لانه ما ريسبكتاش نورمالمون دوزيام ريغل ديال المينيموم. لا ميم شوز بالنسبه للماكسيموم الا مشيت عطيتو ان تكست اللي هو supérieur à 100 كاركتير دونك نجينيري ان بوت كود هنايا يسوفي ديرو لو ريم وتمونسيوني شحال بغيتو من مو. مثلا انا غادي ندير 20 مو اون جينيري. Alors 20 mots, je pense à compte dépasser 100 caractères. Donc, ندير X ونحطها في الانبوت ديال title. نشوفوا واش غادي يعطيني الميساج ديال maximum. Voilà, the title may not be greater than 100 characters. لأنه ديباسيت أنا 100 كاركتير. أوكي مزيان. الحاجة واحدة أخرى اللي خاصكم تعرفوا ضروري ما تعلموا ليها وأنه Laravel tu appliques les règles من la gauche vers la droite. Donc تبدا ب required mean max. باش تفهموها مزيان غنحاول نجيب المين هي الاولى. دونك ندير ليها x وندير required ديال لا ريغل الثانيه وندير المينيموم هو الاول. الوغ شوفوا معايا دو الميساج ديال غادي يبان دابا ما غاديش يبقى يعطيني required هو الاول. غيفيريفي لا ريغل الاولى اللي هي المينيموم بويسكو ما عطيتو حتى شي حاجه دونك غيطلع ميساج ديغور ديال المينيموم ها هو عاد ريكوايرد. اوكي دونك خصكم تعقلوا بانه راه تي ابليكي لي ريغل من ا غوش فيغ ا دوات. ولاحظوا معايا هنايا بويسكو ابليكا المين دونك افيشا المين و ابليكا حتى الريكوايرد. الوغ ابخي الريكوايرد تيبقى في كلشي ما تكملش لا فيريفيكاسيون ميم سي حنا عندنا الماكسيموم ابخي. الوغ الا بغينا مثلا يفو يكون عندي اون ايرور يعني فيريفي غير الاولاني ما تحققش بلا سي با لا بين انه يكمل سي با لا بين انه افيشي ريكوايرد. الوغ في هاد لوكا غادي تزيدوا واحد لو مو كلي في لي ريغل هنايا في الاول غديروا بيل. الا درتو بيل تتقولوا ليه هنا اون فوا يكون عندك اون ايرور في الاولى
مثلا سي با لا بين انك تفيريفي لي زوتر ريغل. دونك هنا في هذا لوكا اش غادي يوقع؟ ان فوا غيلقى بان الاولى ما تحققاتش ما غاديش يكمل وي ابليكي لا دوزيام ريغل، ما غاديش يعطينا ديال المينيموم او ديال ريكوايرد. الوغ ان فوا ما تحققش هي المينيموم ما غاديش يكمل. دونك هذا هو المعنى ديال بيل. اوكي دونك هاد بيل تتابليكيها لقيتها الا بغيتي ان فوا ما تحققش شي ريغل باغمي هاد لي ريغل يوقف الفاليداسيون، سي با لا بين انه يفيريفي لي زوتر ريغل. بغيتي انه يفيريفي توت لي ريغل تو سامبلومون غادي تحيدو البي وغادي ديرو دابا ريفريش يكون سور بوست وغادي تلقاو بانه غادي فيريفي المينيموم واخا ما تحققاش غادي فيريفي حتى الريكوايرد. اوكي تبارك الله عليكم.